خوتي السلام عليكم، toujours في محلات اثاث ثقة. اليوم راح نوريكم chambre ابواب. خوتي الابواب راهي قليله شوية، على كل حال حنا خدمنا لكم الابواب باش نوريكم هذا الموديل الجديد. هذه ال chambre فيها 2 مترات و95. كانت بزاف طلبيات عند الناس، قال لك علاش نخدموا غير ال chambre صغيرة. انا خدمنا لكم chambre كبيرة فيها 2 مترات و95. هذه ابواب خوتي، نبداوكم منها، بسم الله. هذه هنا درنا لها garde-robe، واحدة pour homme والاخرى pour femme، فيها deux garde-robes. ال côté تاعها درناه 65. حاب نقول بليت تاع وتلفت خيرك. يلا شوفوا خوتي، حاجة من نوع رفيع. هذه bois rouge premier choix خوتي. دوك نوريكم la finition تاعها. شوفوا la finition تاعها خوتي، ها هو ال finish تاع اللوح يبان. وتبعونا تعرفوا بلي حنا ان شاء الله بالثقه، كي نقول لكم كلمة ان شاء الله تكونوا في الاخر. هاي ديك ال chambre تاعنا. ست بيبان، عندك ال banc تاعها مخدوم capitonné ب skaï، ماشي en tissage. خوتي نعاود نوضح لكم ب skaï. ال banc تاعها مخدوم كاع bois. عندك les tiroirs تاعها، les tables de nuit تاعها فيهم deux tiroirs plus tiroir secret، ثاني خدمة واحدة. واش راك تشوف في ال bois تاع la garde-robe، تشوف ال bois تاع les tables de nuit. La coiffeuse تاعها هاي لي خوتي، ها la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها فيها trois tiroirs plus tiroir secret. واش راك تشوفوا هنايا ال motif، هذا ال motif درناه في la coiffeuse ودرناه في la garde-robe وزدنا درناه في البونك. يسمى ال motif واحد. نهار دير ال chambre تاعك تخرج assortie. خاوتي وهذه ال chambre راهي مطلوبه ثاني بزاف، الله يبارك. وزيد ناكد لكم مليح، فيها 290. اللي عنده ليتساع مرحبا به في اثاث الثقة. خاوتي وزيد نقول لكم تابعونا في الصفحة في اليوتيوب وكثرونا les j'aime والسلام.